السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير، كي دايرين مع الصيام؟ نتمنى تكونوا كلكم مزيان وبصحه مزيانه. كيبان لكم انا فين غاديه؟ سوبر مارشي اللي كاينين هنا راه عارفين فين غاديه. المهم نتمنى تكونوا مزيان ورمضانكم مزيان. اليوم غنشارك معكم وصفات خفاف ديال الفطور، خليكم معايا. اول حاجه غنبدا بها هي العصير. هنا عندي عصير الليمون، هنا عندي هادو التوت البري وباربا، وهنا الكاس باش غنطحنوه. بالنسبه للسكر كله قياسه، ولكن انا كنصح هنا يديروا السكر يعني بالزيت، لحقاش هادو تيكونوا حامضين يعني باش ما تجيش ديك غالبه ديك الحموضه ديالهم بزاف. وصافي نبداو على بركه الله. بعد ما تطحن هنا خديت السكيره وصفايه. فاش غادي نصفي ضروري ندوز من الصفايه، لان تيكون دوك الحبيبات ديال داك التوت ضروري ما خاصو يتصفى. هو كيف كتشوفوا من بعد ما صفيتو هاد الشوي هذا ما غاديش نلوحو، غنعاود نحطو في الكاس ونزيد عليه شويه ديال العصير ديال الليمون ونعاود نطحنو. اي فوالا هذا هو العسل ديالي. من بعد ما صفيتو وكملتو هنا داك العسل ديال الليمون اللي خليت غنعاود نزيدو هنايا نخلط به، عاد نديرو في الكاس وتشوفوا من بعد كيفاش كيجي. ما نعاودش لكم كيفاش كيجي في المذاق واعر، كيجي شي حاجه رائعه وتستحق التجربه. هنا ليلى خدامه كدير في الكيش. من بعد غادي نحط لكم الوصفه ديال هذا الكيش. هذا كيجي واعر وما نعاودش لكم كيفاش كيجي. كيدير البطاطا والكفته وصلصه الفوق. المهم من بعد غنحط لكم الطريقه ديالو فيديو اخر. وانا غنمشي نصايب العجينه. هنا بالنسبه للعجينه ديالي ديال البطبوط عادي، الدقيق، البياض الصفار، الخميره، شويه السكر والملحه. انا هنا درت كلشي في دقه واحده صافي وغادي نعجنها. فوالا هذه هي العجينه ديالي. من بعد ما خدمتها واحد شويه ثاني بايدي فوق الطبله. دابا هذا هو الشكل ديالها، كيكون هكا القوام ديالها. دابا غادي خاصكم تخليو واحد شويه. المهم ماشي البطبوط وصافي يعني بلا ما نبقى نشرح بزاف نبقى نعطيها في العصا. المهم غادي تاخذوا هنا، خديت عندي السوبيره غندهنها بالزيت وصافي وغنحطها فيها ونخليها حتى تخمر مزيان ونمشي نوجد الحشوه ديالي. هنا غنحتاج بالنسبه للحشوه عندي سلسله ديال الدجاج فيه دجاج الزعتر وهذاك الشيء. عندي فيه نص حامضه والقشور ديالها. غنحتاج لاموطار، غنحتاج دانون مسوس، غنحتاجو معلقه صغيره ديال العطريه ديال اللاند، ولا ما عندكش تقدري ديري غير عطريه عاديه تخلطيها. شويه ديال الحار، شويه ديال الزيت. المهم حنا بالنسبه للفطور كيف قلت لكم دايرين هنا الكيش. هنا دايرين مسمنات معمرين بالكفته، ومن بعد غادي نزيدوهم بالزيتون. هنا دايرين الجات، وعاده كاين الحشوه باقا كتوجد والعجينه راه باقا ما خمرات وصافي. هذا هو الفطور ديالنا اليوم. وعندنا كاين الدجاج حتى هو. المهم من بعد غتشوفوا الطبيله. فوالا ديال العجينه ديالتي من بعد ما خمرات كيف كتشوفوا. دابا غنمشي باش نخدمها ويلا نبداو. فوالا ديال العجينه ديالتي من بعد ما شكلتها على شكل كويرات خرجت ليا هادو اللي غادي ندير على حساب باش نعمر بهم، وهادو هادو درتهم شويه كبارات على حساب باش نديرهم بطبوط عادي وصافي.
شوفوا انا خليتهم من بعد ما ارتاحوا، ما كنخليهمش يخمروا، كنخليهم غير يرتاحوا ديك 5 دقائق حتى ل 10 دقائق صافي، ونبداو نخبزوا فيهم. كيجيو بهذا الشكل هذا، بحال الشكل ديال شوفوا، كيجي بحال الشكل ديال الهلال. داكشي طبق الاصل حنا في رمضان. الهلال علاش كنرمضان. ها هو البطبوط، حنا بدينا بالتعمار، بدينا راكم عارفين رمضان شويه زربنا. دابا غنشاركو معكم. هنا عندنا شلاضه، هذه راه غير شلاضه فيها الزيت والملحه، هنا الدنجال، هنا البطيبيطات، وهنا بيبي، وهنا الزيتون، وعندنا الهريسه. يلا هنا غدير الهريسه. هنا الهريسه اختياريه، غير حنايا واحد القوم اللي كيموت شويه على الحار، داكشي علاش. وها هو بالصحه والراحه. هو هادشي تاع البانيني ما عرفتش انا بعدا، راه زاد عليا، راه كيما درتي لهم كيجيو بنين. اي فوالا، يمشي مع خوتو. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى